بطل الجزائر بيتشو ولا بطل ولاية وهران. هذا الراجل ولا هذا ال jeune تسلق bâtiment من rez-de-chaussée حتى dixième étage ولا 11 étage، يعني الطابق ال11. هذا الانسان يسكن في ولاية وهران وين صرا حريق في ال étage ال11 ولا العاشر، وين النار شعلت، وين كانوا فيها زوج تاع الاطفال، والمنطقة في الياسمين. الناس وهران على بالهم شنو نهضر. هذا بيتشو انسان كان قاعد في حومته، سمع باللي كاين حريق والنار شعلت، والزوج بزوج صغار مساكين كانوا قاعدين يرقبوا من ال balcon parce que ça y est الدار بدات تنحرق، يعني ما عندهمش كيفاش à part يقعدوا في البالكون باش كيما نقولوا يسلكوا. هو شافهم، تسلق من rez-de-chaussée حتى l'étage كاع الفوق وطلع، والطريقة اللي تسلق بها طريقه احترافية 100%. هادو هما الرجال تاع وهران ولا هادو هما الرجال تاع الجزائر، وهادو هما اللي نقولوا عليهم باللي رجال وولاد بلاد. وانا نشوفه باللي هذا انسان تقريبا كيما الشهداء، parce que الحاجة اللي يديرها ما يقدر يديرها حتى انسان. على بالكم الشواله واحد كيما نقولوا حنايا يطلع في bâtiment يتسلق، نتوما تبالكم normal، كون تطلعوا غير السطح تاع ال bâtiment وتطلوا من تحت تحكمكم الدوخه، فما بالك من تحت تتسلق، ماشي deuxième étage وماشي troisième وماشي quatrième، 11 étage ولا 10 تاع les étages. وديروا في راسكم بنادم من يقعد يطلع من ال balcon ال balcon قادر يدوخ، قادر يطيح، قادر ال grillage يولي بيه، سما حاجة risque بزاف، حاجة صعيبة بزاف. والحاجة هذه اللي دارها هنا نعرفوا باللي صح انسان حنين وقلبه ابيض وقلبه كيما قال لكم حنين بالبزاف، parce que ما نشوفش باللي كاين انسان يقدر يديرها. حماية مدنية وما يقدروش يديروها، كيبغوا يطلعوا بهذيك l'auto تاعهم، ما كاش انسان يقدر يديرها. هنا نفهموا بلي هذا الانسان طيب بزاف وانسان حنين وانسان صح عنده قلبه حي، على عكس غير الناس اللي كانوا يتفرجوا ما قادرين يديروا والو، malgré هي صح ماشي سهلة، mais مرات الانسان كيكون حنين ويكون طيب ويكون راجل يدير حاجة بلا ما يعبى. بغيت نقول لكم بلي هذا الانسان امه مريضه بالسرطان، هو انسان يعني حاليا ما راهش يخدم. كما قال لكم نطالب من الناس وهران، الناس الولاية تاعي، ماذا بكم اي واحد راه يشوف الفيديو تاعي خاصة خدام ولا باغي يخدم، انا بغيت نشوف هذا بيتشو في اعلى المراتب. مانيش باغية تخدموه خدمة اللي صح كما نقولوا حنايا صح الخدمة كما قال لكم مليحة، mais بغيت نشوفه في اعلى المراتب، parce que الحاجة اللي دارها ما كاش اللي يديرها. هذا normalement نشوفوه اطار في الحماية المدنية ولا نشوفوه في حاجة اللي صح كيما نقولوا تعبر على الشجاعة تاعه، والبلاصه يكون صح يستاهلها ويحس بالحاجة اللي دارها، parce que risqua بحياته و risqua بحياة كيما قال لكم مه وخواتاته، والام عندها غير هو راجل في الدار، يعني ماشي سهلة، صعيبة بزاف، ومه مسكينه مريضه بالسرطان، غير هذيك الخلعة شد سوا وخلعه تاع خواتاته ووالديه وبزاف صوالح. وصل مسكين وين ساعد هذوك الاطفال وطلع مسكين. وكما قلت لكم باللي هو ماشي خدام، يعني اي واحد خاصة خدام يعاونه، ونتمنى من السلطات ومن الدولة تاعنا يعني تعطيه الحق تاعه، وكما قال لكم تعطيه الاستحقاق تاعه والتقدير ويكرموه. وما خصناش الناس اللي يديروا المشاهدات ويقولوا له روح عندنا ال restaurant وهضره تاع الشكيل، parce que راني نشوفهم يطلعوا بزاف. خصنا انسان صح، خصنا الناس اللي يدبروا له السكنة، اللي يعاونوه في السكنة، خصنا الناس اللي مسكين باش يتزوج ويدير داره، مع العلم هو وقيلا نظن خاطب، اللي يدير داره ويفرح امه، parce que غير فرحه مسكينه تنقص لها هذاك المرض. خاصنا الناس اللي تعاون امه كما قال لك في الدواء، تعاونها في صحتها، اللي تداويها، اللي تسقم لها سنيها. خاصنا الناس اللي يدوا امه العمرة، خاصنا الناس اللي يفرحوه هو يسقموا له سنية، مانيش عارفه انا يشروا له سكنه، يعاونوه يتزوج، يديروا له العرس، يدبروا له خدمة اللي صح شابه اللي يقدر يتزوج ويكون روحه ويشافي تاني ماما يقدر يوقف معاها. ما خصناش حنايا المشاهدات وروح فطر معايا restaurant و je sais pas quoi وتصور معايا وديروا له ميدالية. حنا خصنا نشوفوه في بلاصة اللي صح يعبر عن الحاجة اللي دارها، parce que هذا الانسان مادامكم تكرموه وتعطوه الحق تاعه يجي نهار اللي يدير حاجة اكثر، قادر يوصل بالك يدير حاجة كبيرة يساعد ناس واحد اخرين بالقادر، مانيش عارفه هذه حاجة، فهمتوني؟ يعني الانسان كي تقدره وتكافئه يزيد يدير مجهودات اكثر ويزيد يخدم بلاده اكثر ويزيد كيما نقولوا يخدم الناس اكثر، و même كي يدخل ويخدم خدمة يخدمها باتقان، parce que علاه تكافئ، و même هذيك الفرحة تسوى. imaginez سبحان الله الانسان بين ليلة ونهار، من قال لكم ربي عمره ولا يخيب الانسان صح. تخيلوا باللي jeune صغير هكا يكون قاعد في الحومه لا خدمة لا والو، يكون خاطب، يكون عايش في bâtiment صغيرة، الفقر، الميزيريه، المرض، كما قال لك انسان متخابط مع الدنيا بين ليلة ونهار، يصرى موقف هو مسكين بنيته يطلع يدير هذيك الحاجة يولي معروف، الناس تولي تعاونه، بين ليلة ونهار تتقلب الحياة. صح ربي كما قال لكم اللي خلق ما يضيع، وهذه حاجة صح remarquيتها صح في هذاك الفيديو. سبحان الله انسان قال لهم كنت قاعد في حومتي شفت النار طلعت، ماما مسكينه يعني واحد غادي يديها العمر قالوا. ويعني الناس راهم يقولوا بلي غادي يتم توظيفه في المطار، mais ما على بالناش est-ce que هضره تاع صح ولا غير بلا بلا. حنا ماذا بينا تكون هضره تاع صح، وماذا بينا مطار في حاجة يعني مرموقة. ما خصناش حنايا je sais pas انا تخدموا في حاجة تاع يخلص 6 ملايين ولا اللي قصح au moins يخلص غاية ويقدر يكون حياته ويتزوج ويدير داره وبزاف صوالح. وكما نقولوا هذه حاجة اللي تزيد تقوية وتزيد تاني وهذه الدنيا يقدر يعاون يدير بزاف صوالح في حياته، وكما نقولوا حياته تتبدل، parce que غير مرض السرطان نعرفوا بلي صعيب بزاف على نفسية تاع الوالدة تاعه وعلى نفسيته هو تاني ماشي سهلة. انسان يشوف روحه كيما قال لكم لا خدمة لا والو، ماماها مريضه. نعرفوا بلي السرطان يعني المرض هذا يحتاج دراهم بزاف وجريات، وبلا ما ندخل في التفاصيل. ان شاء الله ربي يكون معاه وان شاء الله ربي يفرج عليه. والناس وهران اللي غادي تتفرجوا الفيديو تاعي، ماذا بيا هذا الفيديو يطلع ويوصل لاي انسان ويسمع الناس المقاولين، je sais pas انا مانيش عارفه. المهم تخدموا في بلاصة مليحة، تعطوه سكنات، تزوجوه، تعاونوه، parce que هذا الصح كيما نقولوا حنايا راجل وبطل. وانا نشوفه بلي سبايدر مان تاع الجزائر وسبايدر مان تاع ولاية وهران، normalement يكون في بلاصة تعبر عن الحاجة اللي دارها. وان شاء الله ربي يكون معاه وربي يفرج عليه وربي يسهل في حياته. واي انسان راه مشترك معايا هنا في القناة ما ينساش يدير j'aime و abonner في القناة، وطلعوا لي هذا الفيديو نبغيه يطلع، وماذا بيا يوصل كما قال لك العديد بزاف من الناس، parce que كاين ناس ما سمعوش يقدروا يعاونوه même الولايات الاخرين، اي انسان يقدر يعاونه. هذا بيتشو يسكن في ولاية وهران في حي الياسمين، ماما راهي مريضه بالسرطان، اي انسان يقدر يعاونه يتواصل معاه ولا يرسلوا لي هنا في page ولا خلوا commentaire ولا حاجة باش نعاونوه ونديروا اليد في اليد. وما ننساوش بلي هذا ولد بلادنا وربي يكون معاه. وما تنسوش ال j'aime والاشتراك في القناة وخلوا like في ال commentaire.